بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله. سبحان الله سبحان الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل. سبحان الله سبحان الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله سبحان الله. وكان الله. سبحان الله سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما.
سبحان الله آمنت بالله صدق الله